صباح خير عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى الله تكونوا في احسن الاحوال. لقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. الفيديو ديال اليوم مغاير شويه على داكشي اللي موالفه كنبارطاجي معاكم. الفيديو ديال اليوم بغيت نمشي ندير واحد لو سوان لوجهي. بالنسبه للبنات اللي كيسولوني واش ما كتعرفيش شي سونطر بوتي زوين ولا شي حاجه، انا غادي نمشي ماشي كولابوراسيون، يعني غادي نمشي انا لواحد لو سونطر اللي نعتو لي لا فامي وقالوا لي زوين. طلب من الله يخليوني نصور لداخل وغنشارك معكم التجربه ديالي. وكما كتشوفوا ما دايره حتى شي حاجه لوجهي نهائيا من غير هذاك المورد ديال نورا كوسميتيك، ودايره لو جيل الحجباني. هادشي اللي كاين كما كتشوفوا. خاصني ندير لابو نقيه ومن بعد ان شاء الله تما نشوفوا شنو غادي يديروا معايا. ديجا درت الكونسلطاسيون، عرفوا بلي عندي مشكل ديال المسام مفتوحين بزاف، هما اللي كيخليو لي بوطون كيطلعوا لي في عنقي وكيطلعوا لي في هاد لي زون هادو. حنا غادي نمشيو، وكاينه واحد البنت غزاله فريمون اللي دارت لي كونسلطاسيون، واحد البنيته الله يعمرها دار كتبان. شوف الا خلاوني نصور راه غادي نصور لكم المراحل كامله. تلقاو تما. اول حاجه هما هادو مزيانين، يعني غير نخليهم. عندي ان كريم دو جور اللي فيه دو جور دو سوار، وعندي لو سيروم ديال فيتامين سي، يعني هادو ما فيهمش مشكل. ماشي مشكل، ولكن دائما ديري ايكرون من موراهم، سواء غتخرجي سواء غتبقاي في الدار، بيسي، التليفون، الكوزينه، اي حاجه غادي ديريها. تنوضي الصباح تغسلي لابو ديالك تنيطويها مزيان، ديري لي كريم ديالك، ديري ابخي ديري واحد 10 دقائق حتى 15 تابليكي ليكرون ديالك. داكوغ ياك هادو اللي قلنا غادي نبدلو. من الاحسن ناخذ شي غام اللي كتكون بروفيسيونيل وتكون ديال لا فارماسي احسن، داكوغ، او لا باغا، حيت هادو ما تكونش فيهم المكونات اللي كيعالجوا لينا لابو. حيت دابا نتيا بالنسبه لابو ديالك اللي بان ليا عندنا لي بروبليم اللي عندنا فيهم، عندنا لي بور ديلاتي، عندي لي طاش، وعندي لاكني. يعني هاد ثلاثه ديال لي بروبليم خصني انا نعطيك شي حاجه اللي غتعاونني مع لو سوان ومع التريتمون اللي غادي نتبعو ابخي. داكوغ، فهمتيني؟ كما قلت لك ان لي سوان دو فيزاج ما تيكونش عندي غير سوان وصافي، حيت الناس هذا هو الغلط اللي تيديروا، ان كيقولوا السوان دو فيزاج نديرو على 3 شهور، على عام، على ما كاينش واحد النظام تيتبعو. لو سوان خاص كيعالج ليا لاكني، تعالج ليا لي بور ديلاتي، تعالج ليا لي طاش، وتعالج ليا اللون اللي ما كيكونش عندنا موحد في لابو ديالنا. وهاد المشاكل اللي اغلبيه حنا المغاربه تنعانيو منهم كاينين بزاف. كاين اللي دغافاسيل كتعالج لينا هاد البروبليم، وكاينين اللي الناس اللي كيحتاجوا لي تريتمون وحدين اخرين بحال الكربون بيل، التقشير الكربوني اللي حاليا ولا هو كلشي كيديرو تيعطي لي ريزولطا مانيفيك لابو. وتقدري ديريه واخا تكون مثلا معروضه او لا عروسه او لا هذه تقدر تكون عندك مناسبه الغد ليها ولا في داك النهار تقدري ديريه. يعني ما تيديرش داك المشكل ديال القشور وداك المشكل ديال لابو تنشف. نو ما تيقشر لابو، يعني هذه شي حاجه زوينه. التقشير تيكون في ديك اللحظه اللي كتكون العمليه خدامين فيها، مي ابخي ما بالعكس كيعطيك قد ما كيبرد وجهك قد ما كتعطيك ليكلا مزيان، تيتسدوا لي بو، تيوحد اللون، تيعطيك تيشد لك لابو ديالك، تيدور لينا الكولاجين. داكوغ، ولا ريزولطا كتبان من لا بروميير سيونس، تتبان من ديك اللحظه. يفو كتسالي لا تكنيك كتبان لك الريزولطا ديك الساعه. يعني هذه شي حاجه زوينه صراحه. هذه زوينه، والصراحه بزاف تيديروها العريسات، تيديروها البنيتات، هكا كتجي احسن. ابخي كاين عندنا لا ميكرونيدلين. الميكرونيدلين على حساب البروبليم اللي كاين عند السيده، على حساب واش عندها لاكني، واش عندها لي طاش، واش عندها لي بور ديلاتي. كاينه اللي كتجيك بهذا الشيء كامل. كنشوفوا اكثر حاجه مثلا كان لاكني بزاف كنعالجوا لاكني هو الاول، ما يمكنش انا غندوز معاها
ليطاب ديال ليطاش ولاكني باقي عندي. صح لاكني هو اكبر مشكل. فوالا هو اللي كيخلي لينا لي بور ديلاتي، كيخلي لينا ليطاش، كيخلي لنا بزاف د المشاكل في لابو. نعالجو لاكني ابخي كندوزو ليطاش و ميم طون كيتعالجو لي بور ديلاتي. داكوغ يعني في نفس الوقت كدوز وي وكيعطيك ان لي برودوي كيدخلوا لك لابو ديالك، يعني كتستافدي منهم. مثلا غنشد انا الكريم غنديرو غير في الدار، ما غيعطينيش واحد النتيجه بصح في ظرف وجيز، يعني غير خصني واحد الوقت طويل. كاين هذه القضيه وكاينه البي ار بي تيخدم هذا الميدسان معنا. سي فري سمعت هاد لا تكنيك حتى هي كيعاودوا عليها مزيانه ومن لو صون ديالك ما عندك مناش تخافي منها. داكوغ هذه هي باش تزوينه، يعني اي واحد يقدر يديرها ما يخافش منها. يعني كيتخدم بالدم ديالك، يعني ما كتكونش شي حاجه داخله ولا شي حاجه غريبه على لا لوكا. ما كيخلطهاش الطبيب، يعني الناس اللي تيخلطوها حيت انا سمعت باللي كيزيدوا عليها دي برودوي ولا شي حاجه اخرى، داكشي علاش. لا حنا من الاحسن كتخدم بوحدها، كتخدم بالصون ديالك باش ما تيكون لا تهيج حتى حاجه تهيج والو، وكتخلي الجوده ديال ديك الماده كتبقى مزيانه وما عندك مناش تخافي منها. كاينه هذه تدا الفيزاج، تدا لي ليفر، الناس اللي كيبغيو يولي عندهم داك اللون مثلا تيكون يا بنيتات يا دراري تيكون يا كيكميو يا ما كيكون عندهم داك اللون ماشي تقول ما كتكميش ولكن عندها داك البغون ولا زريرق لا ما تيكونش اللون مزيان بصح. يعني ضروري خصها تخبي بالماكياج ضروري. وكاين بعض المرات كتبغي تخرجي بلا ماكياج. سي فري وانا دابا وليت محتاجه انني نخرج وما نكونش دايره شي حاجه اللي تغطي لي لاطاش. انا هاد القضيه يعني خديتها بحال خديت واحد لا ديسيزيون باش ما نبقاش ندير شي حاجه تانتي. كنت كندير دي زيكرون تانتي، قلت دابا ما بقيتش بغيت نديرهم، بغيت نعالج المشكل. شحال قدك ما تغطي وانت كتكبر المشكل. فوالا ملي كتغطي ولكن من بعد كتخرج لك حاجه اخرى. بصح وانا عندي واحد المشكل اخر، هو فاش كيزيد يبرد الحال اكثر كطلع لي واحد لا روجور في هاد لا زون تي هاد لا زون هادي ديال اللي جو. عندي مشكل كنولي بحال طالعه لي الحراره، بحال كنت ننتبه للناس اللي كيكونوا معايا كيقولوا لي مالك كيف وجهك. يعني هاد القضيه انا نعطيك التريتمون ديالو داكشي كامل غيمشي حيت عندك لابو ديالك سونسيبل وفراجيل، يعني هاد جوج المشاكل باش يجيوك في لابو دقه واحده راه شويه كتكون صعيبه، كتكون لابو حساسه، يعني خصك تتعاملي معها حتى التعامل ديالك، حتى طريقه الغسيل، حتى طريقه باش انك كتمسحي لابو ديالك راه تكنيك، راه ماشي كنشدو الفوطه ونبقى نمسح انا. بصح كانت قالت لي غير طابوطي هكا بيبي صغيورين بصح فهمتيني. وحتى لي برودوي اللي غندير انا عارفه شنو غندير، ماشي ندير اي حاجه فهمتيني. هذه قلت لك. اما بالنسبه للبي ار بي ما عندك ماناش تخافي منها. داكا كتخدم لي ليفر لي بوميد ديال اييه اللي كيكون عندهم لي سيغن طالعين او لا عندهم لي غيد او لا سميتو راه كتخدم بهم. وكتخدم لي شوفو حتى الناس اللي كتكون عندهم لا شوت بزاف، الناس اللي كيكون عندهم الخاويات اللي الزغبه ديال شعرها رهيفه بصح يعني ضعيفه، كتحس بالزغبه ديال شعرها ضعيفه عاوتاني كتخدم بها وكتخدم بها بزاف د الحوايج. وان شاء الله مازال غنرجع وندير معكم شحال من حاجه وغادي نشارك لي ريزولتا مع الناس. وبالمناسبه هاد لا فيديو راه سي با ان كولابوراسيون، انا جيت بالناس شكروا ليا لو سونتر وطلبت منهم الاذن باش نصور معاهم وما بخلوش عليا. كنقول لهم شكرا لله يخطيك وشكرا على الوقت اللي عطيتيني، الله يعطيك الخير الله يخطيك. وان شاء الله هانتوما معنا وتشوفوا كل شيء ايطاب باغ ايطاب. اول حاجه غادي نعقم داك لابو ديالك عاد نبدا نخدم فيها باش غنجيو غنخدم.
عندي هاد الستيريدي تيبقاو هنايا. عندي لاتات اللي تنخدم بهم، عندي هاد الستيريدي تيبقاو هنايا. هانتي كتشوفي معايا هنايا كاينين هاد لاتات ديال لا ماشين، وكاينين عندي هاد لي بانس باش تنخدم ابخي لا ماشين. غنشرح لك كل حاجه اش كتخدم. باش يبقاو هكا حتى كنبغي نخدم بهم. عاد كتفهم. فوالا، وملي تنسالي تنغسلهم مزيان، تنيطويهم مزيان، عاد تنمحهم في هذا البرودوي تيبقاو عاوتاني فيه. انا اهم حاجه اللي كنشكروا عليه لو سونطر باقا كاع باش جيت هو النقاب. قال لي غادي تمشي غادي ترتاحي، ودابا حسيت بالناس. جينا الله يحفظك حبيبتي. باش نشرح لك، انا كنفضل نشرح للواحد باش يعرف اشنو تندير لك، ماشي غنبقى نخدم وما كتعرفيش اشنو تنخدم. هاد لاطيط هادي هانتي كيف ما كتشوفي عندي فيها جوج ديال لي تيت. عندي هادي كتابسوربي، هانتي شفتيها، هانتي كتجر كتجر، فهمتي؟ كتحيد لينا لي بوان نوار اللي تيكونوا ديجا طالعين، لي بوان بلون، الزيوت الوسخ اللي كيكون عندنا في الداخل ديال لابو ديالنا، ماشي غير سوبرفيسيال. كنقيو لابو سو لابو، هذا اهم حاجه، لان من مورا الصوم اللي كنحيدو كنقيو لابو ديالنا من الداخل ما كيخرجوش لينا لي بوطون. الا نقيتي غير لي بوان من الفوق كيخرج لك لي بوطون من مورا الصوم. هذا هو الغلط اللي تيوقعوا فيه الناس. يعني هذا هو المشكل اللي كنطرى ليه في ديرنيير سون. فوالا هادشي غالبا من موراه باسبوع كل طرطق لي الحبوب هنايا وهنايا في هاد لا زون هادي، عاوتاني كنخرج لي الحبوب، وقلت يمكن واقيلا حيت يلاه ربو تنفسات. تيكون هاد النقطه اللي قلت لك، وتيكون الناس اللي تيكون عندهم لاكني محبوس لداخل، ملي كتنقي ليه فين كيخرج يقدر يخرج كيتنفس. فوالا، ولكن الناس اللي كيكون فريمون عندهم لاكني لداخل، فهمتي، حيت كتحسي بيه في الخدمه. عندنا هاد لاطيط الثانيه كتطلق ليا الماء باش ما كتجرحش ليا لابو ديال السيده، فهمتي. كنركبوا فيها هذه فوالا. دائما كنرد بالبال لهاد الجليده، لان الا كانت عوجه ولا شي حاجه ما كتبقاش ابسوربي لينا مزيان. بسم الله، كنشرب في الديال حتى كيخرج ليا الماء باش ما نكون كنخدم على لابو مزيانه. نتيا في اللوكا ديال لابو ديالك ما غاديش نسبق لك لافابور، حيت عندنا لابو شويه سونسيبل، ما غنحاول ما نكثرش لك الفار. فهمتيني، غنخدمو شويه ابخي عاد غادي نديرو لافابور، فهمتيني، حيت ديجا عندي لي بور ديلاتي وعندي لابو سونسيبل. بسم الله ما كتحسي بوالو ان شاء الله. سي بون مزيان.
راديو فريكونس كتستيمولي لينا الكولاجين والدورة الدموية ديال الفيزاج ديالك، ومن طون كتبينتري لنا هاد لو ماسك ديال ليغاداسيون. وهاد ليطاب هادي شنو هي؟ هادي غندير لك لاسيد هيالورونيك وغنخدم لك بهاد لاطيط اللي كتخدم لينا لي ميشكل ديال الفيزاج ديالك. الناس اللي تيكون عندهم لافاتشيكا ولا الزيار في لي ميشكل كتحيدوا ليهم بحال هي ليفتين فيزاج. تقدري تحسي انها كتبيكي شويه في البلايص اللي كيكونوا فيها لي ميشكل مزيرين ولا ستريس، كتحسي بها كتبيكيك. صافا ماسك إكلا تعطينا ريكلا. وقد ما الا لاحظتي ان هاد لاكام ما فيهاش كثره لي برودوي اللي كيتمسحوا، اغلبيتهم كيتبيني دخل كيتابسوربوا في الماء. فوالا يعني هاد الماسك هذا ليكلا ما حد الوجه ديالك تيبرد، ما حد ليكلا كتبان احسن. دابا راه باينه لك ليكلا ولكن غتبان احسن اليوم في العشيه، غدا عاد تبان لك احسن، يبان لك وجهك عاوتاني شي حاجه عاوتاني مزيانه. هذا هو اللي زوين
في هاد لاكامه هادي عجبتني انا بهاد يعني كتستافدها ماشي شي كتستافد حاجه اللي كتبقى غير كتمسح. ما كيخصكش تغسليها واحد ساعتين بحال هكا حتى 3 ما تغسليش لابو ديالك باش تستافدي من البروسيس باش ما تضيعيش البلاطه ديالك ولات لي سيستم. هاد ليطاب ديالش هادي لي التراسون كتسد لينا لي بور اللي حلينا بالباب هكا هي بارده. هاد ليطاب ديالش هادي سبراي اوكسيجينا كنديرو فيها حنا دي فيتامين على حساب لي كلا وعلى حساب لي بور ولا شنو اللي يكون عندك على حساب لابو اشنو عندي فيها. هذه اللي ثيرابي فيها لي كولور على حساب لي بروبليم اللي كاينين في لابو. دابا درت لك الروج على حساب لا روجور اللي كتبقى لينا ودرت لك لو جامباج على حساب البلو على حساب لاكني. دوك الحبيبات اللي كاينين خصهم يتحيدوا. كيف ما قلنا اهم حاجه هي اللي يكره. حاولي دابا ما تقيسيش وجهك نهائيا حيت الإيمان ديالك ونيطويين. هاد شويه لاغوجور سي نورمال غتبرد لك وجهك، غير خلي وجهك ما تغسليهش حاليا واحد شويه حتى العشيه بحال هكا. دابا درت لك ليكرون ما تخافي والو، حاولي ما تقيسيش وجهك. فوالا لي ماشي اللي عندهم ديال اماتيسمون، هذه هي لا ماشي اللي خدموا ليا بها لو سوان. فريمون نقا والراحه كاينه هنايا. شوفوا عندهم اياه هنا فين كنديروا لي مانسيسمون كنديروا واحد البيلون الجينيرال هو الاول كيعطينا لا غريس وتعطينا لي ميسكل. ابخي هنا كامل هنا كاينين غير العيالات اييه كاينين هنا لي ماشين ديال لاماسيسمون هنا فلوش هنايا كاينين لي لازر. داكوغ هنا فين كنخدموا اللازر كنخدموا لي ماساج غولاسيون دريناج. سمعت البنت قالت كاين شي بروموسيون ديال انا رجعت معاكم. قطعت الفيديو قبيله في لو سونتر، دابا جيت للدار ارتحيت عيني هكا حيت كنت في البرد. شوفوا ليكلا اللي عطا، شوفوا لا بريونس اللي كاينه في النيفي، شوفوا لا بريونس اللي كاينه هنا فريمون واحد لا ريزولطا عرفتي تشوفوها مباشره. عرفتي غزاله كنحس بلابو ديالي صوفت رطبه، كنحس بها منفسه خاويه.
كما كتشوفوا راه نقرب، ها نتوما كيبان لكم واحد النقيطات حمرين، هادو هما البلايص اللي كانت حيدات لي منهم لي بوين نوار، نورمال انهم يبقاو هكا. غادي نابليكي عليهم هاد السيكا بلاس، هذا زويون، هاد لا كريم هادي ديال لي بيبي وتدار حتى لي سيكاتريس هكا اللي كيكونوا حمرين. عطاتني بدلات ليا لو جيل نيتويون ديالي اللي كنت نغسل بيه، كنت كنغسل بلا غوش بوزي افغوشي البلو دا، عطاتني في بلاصتو هاد افين، وعطاتني في ليكرون سولير هذا. وكلشي شكروا ليا سورتو السيده ديال البارافارماسي اللي مشيت خديت من عندها سيكا بلاس، حيت نسيت ما خديتهاش من عندهم البارا. غتشوفوا معايا بلي عندهم البارا عندهم كلشي، ما غتدوخوا ما والو، عندهم لي بري تري ريزونابل، عندهم لي بري هابطين على لي بارافارماسي. كدير لكم ان ريدكسيون بالنسبه لي كتكونوا دايرين لي سوان تما، كنزيدو نقصوا لكم في لي برودوي. خديت هذا انفيزيبل وعطاوني هادو، واي واحد كياخذ من عندهم شي حاجه راه كيعطيوهم هكا لي زيسونتيون اللي كيكونوا زوينين. وهاد سيراف خطير، كريم هيدراتونط. يلا غنوصي عليه دابا من لي زيتاجيني ان شاء الله، غادي يجيني مع شي صخره باش نبدا نديرو. وهذه هي الريزولطا، ومازال نهار من مورا نهار كتفتح البشره. وهنا راه ما كاينش زيرو ميكاب. دابا عاد غنابليكي هاد السيكا بلاس هادي، وغندير واحد لاكوش اللي غليظه شويه، وغنخليها تابسوربا في لابو ديالي. وفي الليل غنغسل وجهي نيطويه مزيان مزيان مزيان، وغندير لا كريم ديال سيغاف اللي خاصني هذه ناخذها حيت كلشي كيشكرها ليا، وحتى هما قالوا لي في لو سونتر بلي راها زويونه بالنسبه لابو اللي كتكون يلاه نقيه وبغات تبقى ديما رطيطبه، وكيعاون انه كيخلي المسام مفتوحه. حيت انا هذاك المشكل اللي عندي، كانوا عندي المسام مخنوقين من الداخل ومفتوحين من على برا. يعني ما تقيلاش هذه وزوينه. وهذا الشيء اللي كاين، وقلت نشارك معكم التجربه ديالي. كيف ما شفتوا في الاول الفيديو كنت غادا غير في الله واش غيخليوني نصور ولا لا، ولكن تحت فيهم ولاد الناس وفريمون لو سيرفيس طوب كيف ما غتشوفوا الفيديو. هذا الفيديو هذا انا بغيتكم تمتعوا به وتحسوا بالراحه اللي حسيت بها انا في داك لو سونتر. فريمون جاني الناس، حسيت بواحد الراحه اللي ما كتصورش، ولقيت راسي. وملي كتهلاو في راسكم كترجع لكم الثقه في الناس، تكونوا على يقين، حيت الوجه راه هو كلشي. الا تهليتي في وجهك ولا ما تهليتيش في وجهك، يعني كتحشمي انك تلقاي مع الناس، كتولي كتكثري الميك اب اكثر من القياس، كيولي كيبان اوفر وكيبان وجهك موسخ. فعلاش لا اللي ما نقيوش وجهنا ونتهلاو في وجهنا وما عندنا ما نديرو بشي ميك اب، نديرو ميكرو بليدينغ، نديرو كلاصاج، ولكن لابو تبقى نقيه وسوفت وعندها اللوين ديالها. انا هاد الحموريه هذه ديجا كتكون عندي ديما، سورتو في البرد ما كتحيدش لي هاد لاصون هذه. ودابا غادي نعالج هاد المشكل هذا باش تولي لي لابو ديالي كلها موحده في اللون، ويبراو لي هاد لي بوطون هادو اللي عندي هنايا. واهم حاجه هو تعقمي يديك قبل ما تحطي يدك في وجهك، هذه اهم حاجه. وايفيتيو الضفار باش ما يبقاوش لي سيكاتريس، باش ما طيحوش في هذا الكا اللي تحت فيها انا. وهذا ما كنتمنى من الله يكون هذا الفيديو هذا فادكم ونفع حتى البنات اللي كيقراو هذا الدومين وبغاو يتعلموا دي تكنيك. انا حاولت نصور لكم كل شيء، يعني ماشي علاقه انني ندير بوبليسيتي لو سونتر، ولكن باش تشوفوا حتى لا تكنيك باش كيخدموا الناس وشنو هما لي زاباري اللي كيخدموا بهم الناس. ودرت لكم واحد البتي تور، واخا كان الدنيا عامره ما قدرتش نصور براحتي، درت لكم واحد البتي تور. ولا كنتو بغيتوني انني نرجع لذاك لو سونتر وندير لكم نهار خاص بالتصوير، نصور لكم كاع لي ماشين، البنت تتكلف لكم بكاع المعلومات، ما عنديش مشكل، حيت هذوك الناس فريمون لمست فيهم واحد الطيبه واحد الخلق. وغنخليكم نيميرو دو واتساب، الكونسلطاسيون راه كيديروها في التليفون، ما تحتاجوا كاع ديبلاصاو وما غادي يطلبوا منكم حتى شي حاجه. يلا خليت لكم راحه، نشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله.